السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم عالم الإبداع. مدة طويلة هذه ما سجلت حتى شي فيديو وما نزلتش حتى شي فيديو كما عرفتوا. كل شيء كان في عطلة، وتقريبا بزاف ديال الناس كانوا مسافرين، فالعطلة ما كتكون لا خدمة لا والو، وبالتالي ما صورتش وما نزلتش فيديوهات. ولكن اول ما رجعت من العطله فكرت انني نسجل فيديو ونزله لكم ان شاء الله. هنايا كما كتشوفوا عندي واحد الكيكه اللي هي كيكه ديال الدراري الصغار اولا ديال السبوع، فصورت منها بعض المقاطع وغادي نشاركها معكم. كما كتشوفوا هنايا عندي لاجينواز اللي عندي في القناه، نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وكذلك عندي الكريمات اللي غادي نستعمل، كريمة الزبدة والغاناش، وكذلك كريمة الماسكربون. ففي الاطراف كندير كريمة الزبدة. بعد ما كنسقي الكيكه ديالي اولا الجينواز ديالي، هنايا كنسقيها بالحليب اللي فيه شويه ديال الفانيلا السائله. كنسقي لاجينواز، من بعد في الاطراف كندير كريمه الزبده. كما كتشوفوا كنحاول كريمه الزبده ما نكثرش بزاف لداخل، يعني كندير داك الشريط يكون شويه رقيق. وفي الوسط كندير شونتيي مع الماسكربون. وفوقها كندير الكراميل، هذا اللي كتشوفوا كراميل، وشويه ديال الكاناش، باش يعني هذا الخليط ديال ديال المذاقات عفوا كيعطي واحد المذاق رائع. ومن الفوق كندردر اللوز اللي هو مهرمش، محمر ومهرمش. وكنكمل بنفس الطريقه حتى نوصل للنهايه. كنوضع الطبقه الفوقانيه اللي هي كتكون عاده ديك الطبقه اللي كتكون لتحت هي اللي كنردوها الفوق، وكنغلف الكيكه ديالي وكنوضعها للثلاجه على الاقل، في الثلاجه على الاقل واحد 3 حتى 4 ديال السوايع باش حتى تشد مزيان، عاد نخرجوها. في هذا الاثناء كان عندي كذلك خصني نخدم دي صابلي ديال لا نيسونس ولا ديال الخلق. ف ملي كتكون الكيكه كتبرد في الثلاجه كندوز باش نصاوب الصابلي ديالي. هاد الطريقه ولات دارجه ديال خلط اولا دمج لونين اولا حتى 3 الوان، هاد الشكل. فقررت انني نشاركه معكم، كناخذ جوج ديال لي بودان ديال لونين مختلفين من عجينه السكر، نوضعوهم حدا بعضياتهم وكنحاولوا نسقوهم، وحنا كنطويو ونعاودوا نطويو ونعاودوا نسرحوا حتى كنحصلوا على دوك الالوان بحال اللي داخلين في بعضياتهم بهذا الشكل هذا، وكيعطي واحد لي في زوين بزاف. هنايا كانت عندي ديجا الصابلي ديالي واجد، كذلك الصابلي عندي في القناه غنخلي لكم الرابط. وكنلصق عليه عجينه السكر فقط، ندير لها شويه ديال الماء، نحط عليها فقط شويه ديال الماء وكنلصقها. هنايا مريت للتزيين ديال هاد الكوكيز اولا ديال هاد الصابلي، فغادي نزين بهاد العربه ديال الدراري الصغار. اللي فقط كنطبعها بهذا الطابع اللي كيكون عندي موجود، نلصقها فوق داك الصابلي. وفي الجانب الاخر كنكون ديجا وجدت كويرات فقط من عجينه السكر، كويرات صغار كنوضعهم في الجنب باش يعطيوني داك ليفي. هذا شكل اخر، يعني الصابلي كنحاولوا ملي كنزينوه كنخلفوا التزيين، يعني كنخالفوا كل صابلي كنديروا له تزيين معين. غنولي الصابلي الاول كما كتشوفوا كويرات صغار اللي كيمثلوا لينا هنايا لي بالون اولا نفاخات، فكنوضعوا حدا وحده. وفي الاخير كيعطينا هذا الشكل الزوين. البنات تسمحوا لي على الصوت ديالي مبحبح، ما قدرتش كاع نهضر. صافي ملي كنكمل الصابلي كتكون الكيكه ديالي بردات مزيان، كنحيدها من الثلاجه وكنحاول نوضع عليها كريمه الزبده ونليسيها. هنايا كما كتشوفوا كريمه الزبده رطيبه مزيان، كتجي يعني ملي كنخدموها مزيان كتجي رائعه وكتساعدنا في الخدمه. كريمه الزبده شحال ما كانت ناجحه مزيان، شحال ما كانت يعني تعطيكم واحد النتيجه اللي هي زوينه. فكما كتشوفوا نكمل الكيكه ديالي نليسيها
كنوضع عليها كريمه الزبده، نليسيها مزيان، ومن بعد كنردها للثلاجه. هنايا كنوريكم بانه حتى وإلا ما عندكمش ديك الملاسه اولا ديك الاداه اللي كنليسيو بها الكيكه، فقط كنستعملوا هاد المسطره اللي هي على شكل مثلث، فكتعطينا نفس النتيجه. يعني بغيت نقول لكم اللي بغى يخدم شي حاجه راه ماشي ضروري الادوات، وفعلا الادوات كيعاونوا، ولكن الانسان ملي ما كيكونش عنده ما خصوش يتوقف، يعني خصو يخدم بداك الشيء اللي عنده. ففعلا بهاد المسطره المثلث كتعطينا واحد النتيجه رائعه وكتليسينا مزيان. فدائما خصنا نفكروا في البدائل، ماشي الا ما عندناش ديك الاداه صافي نوقفوا الخدمه، وانما خصنا نفكروا في البدائل. هنايا عجينه السكر سرحتها بنفس الطريقه اللي درت لها الصابلي، ولكن هذه باش نغلف بها الكيكه، باش يعني يعطيني داكشي اسورتي، يعني نفس الشكل اللي في الكيكه غيكون في الصابلي. هنايا كنغلف الكيكه ديالي، وهذا هو الشكل ديال الكيكه من بعد ما تغلفات. دابا هنايا غادي نوضع هاد الكريات. هاد الكريات البنات هما ماشي عجينه السكر، ما انتبهتش مزيان كون وريتكم يعني كيفاش كيكونوا. انا شريتهم هكاك جاهزين بداك الفوم كنقولوا له، داك اللي كيتفتت الابيض اللي كيتفتت، كيجيو الكرات جاهزين، وانا فقط كنغلفهم بعجينه السكر. هنايا هاد الدب كذلك درتو غير بيديا، يعني ما عنديش شي سيليكون ولا شي حاجه، وانما فقط بيديا صنعته. غادي في احد الحلقات ان شاء الله اولا في احد الفيديوهات غادي نصاوب معكم الدب. هنايا الكرات من بعد ما غلفتهم بعجينه السكر كنوضعهم فوق الكيكه. اللي كيجيو الفوق كنوضعهم غير بوحديتهم هكاك، اما اللي غادي يجيو في الجوانب معلقين يعني فقط كنوضع لهم شويه ديال الماء وكنلصقهم. اما اللي غادي يجيو في الجوانب فغادي نتكهم بعود الاسنان وغادي ندخلهم في الكيكه. يعني غادي نوريكم كيفاش كنوضع لهم عود الاسنان وغادي نتكهم في الكيكه. وهنايا الصراحه يعني حتى داك العود الاسنان ماشي فكره زوينه بزاف، وانما كان خصني ندير عود ديال الشواء كيكون كبير ويشد مزيان. يعني هاد عود الاسنان ما كيشدش مزيان يعني من بعد ما درتو يعني ندمت ما درتش عود ديال الشواء اللي غادي يثبت ليا الكرات مزيان بطريقه احسن. فالمهم واخا هكاك يعني هذوك عواد الاسنان شد ليا الكيكه، ولكن بحال اللي كانوا غادي يطيحوا، يعني ماشي ما شدوهمش مزيان. فانايا كنوضع الكرات. بالنسبه لهاد الكرات القهويين واخا لونتهم بالذهبي ما عطاونيش شي ذهبي مزيان، لذلك كنعاود عليهم كما كتشوفوا حتى الاخير كنعاود عليهم في داك اللون او البودره الذهبيه اللي كنخلطها فقط بزيت المائده اولا زيت اللوز، وغادي نعاود لهم كلهم باش يعطيوني داك الافي اولا داك البريونس زوين. فوالا هكا غادي نكون كملت الكيكه ديالي، وصلت لنهايه الفيديو. نقول لكم السلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.